ما عادش باش تدخل روحك. دوك نعيط له، تعيط له، دوك نفروها. حتى انت اليوم ما فماش خلاص. صار عليه الكرسي اليوم. لا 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 لا، non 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 non. استغفر الله العظيم. طب باش تعمل ال ring هوني؟ عادل، البارح كي حكيت لك عليه وقلت لك هو يدير في المشاكل، قلت لي اسلام la faute تاعك، اليوم ما جيتش بكري على جالو باش ما تقولوش انايا، او زاد دار هدا تاع البارح واقيل la même chose. حاجتك باش تخدم هكا، هاو تفضل برك. معليش اروح. انا نقول له اطلع، ما كاينش tournage، زي تبكي. قولي له يجي باش ما نتقلقش ايناس. Tonton أرواح parce que je pense qu'il y a un problème هنا، si tu peux venir régler les choses ولا. La police، la police، عيطوا الجدرمية يديوه عليا، هاد بليس هاد بليس. ماشي هذيك la jeune fille هنا حبت تصور معايا ودالها التليفون، بدا يعيط عليها و et tout. يلا يلا، اعمل لي ال cadrage نتاعك. ماكي aussi بدا يعيط عليها بزاف، يزقي بزاف، خوفني. OK merci. وقت التليفون توا مادموزيل. غادي غير ما تهضرش. لا لا. عادش باش تدخل روحك، تفضل يلا برا، انت برا، ما عادش باش تخدم معايا انت. اسمع، وشنو par exemple هي ما يهضرش معاها ولا يهضر معايا normal. باهي، ما عادش باش نسمع صوتك، OK؟ Normal، واحد mariage وهي عيط برك نوتو كامل. Non. حاسكم باش تخدم ولا ما تخدمش؟ مسيو، روح بلاصتك، روح مور la caméra، نبداو هكذا هكذا الخدمه، نعرف انا هكذا. On commence. هيا on commence هيا. Et voilà. ما قلتوليش ما با سيناريو. تعاود تواسات كاع، تعاودوا في الكادر هكذا تخرج عينيها حماره. واش كاين كي تعيطوا لي؟ واش كاين ايناس؟ واش كاين؟ بدا يعيط بزاف، يعيط على كل واحد. انت كنت عيط عليك؟ شويه، ماشي بزاف. احكي لي واش صرا كاع. Bon، بدا يعيط على la maquilleuse، مسكينه هدالها la pression بزاف، و la jeune fille هادي بدا il a fait comme ça et tout، دالها التليفون، ما خلاهاش تصور معايا. يحقر فيهم. Voilà، حقا. سمع، انت راك تحقر فيهم خويا. ورا التليفون تاعها وين راه؟ او عندك تليفون؟ كسرت لها تليفون على بالك. نخدم معاك. شد التليفون تاع اللي تخلصو وال contrat annulé خويا. تقطع لي خبزتي عادله. خبزتك ولا الكاسكر؟ اروح تفاهم معايا. تجي ايناس. ما فهمتش انا، مانيش فاهم. بس علاش جبتوه؟ شكون من جبتوه هذا؟ عاد دار بصح عندنا deux bons réalisateurs في الجزائر، علاش تجيبوه؟ إيه، ما فهمناش، هذاك نطلع انا واسمو، نطلع ال niveau. Ça veut pas dire تجيب واحد من الخارج ça veut dire تطلع ال niveau، ça veut rien dire، je suis désolée. ماشي مادموزيل، حاجتك باش تحكي معاه يعيشك، باش يقطع لي خبزتي يعني تو باش تحكي مع عادله. Monsieur، non، il faut assumer faut. توجع ربي، توجع ربي، تو باش يقطع لي ال contrat، ما عادش فما ال contrat. Eh monsieur، non، il faut pas agir comme ça مع الخدامين تاعك، ماشي هكذا، c'est pas une façon de parler، je suis désolée. Non non non. توجع ربي، باش يرد خدمتي. لا لا monsieur، vous assumez. واش معناتها انت يا ما نخدموش. نوض تبكي هذه على جالك. ايه بصح ما نخدموش، حنا جايين هنا باش نخدمو، c'est ça غير في هاد العفايس. جاتك normal هكا يعيط عليك ويعيط عليهم normal هكذا، genre normal؟ حنا ما عيط علينا، انا ما عيطش عليا. L'équipe، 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 ايناس، ايناس، avec tous mes respects، او صار لي problème بزاف كبير، اما عيطوا لي من la régie، ماشي هكاك صارت، حاجه صغيره ما نرجعوهاش كبيره. ربي راه شاهد. صح ماشي. قلت لي maquilleuse، دوك نفريو ال problème. Maquilleuse، maquilleuse. هذاك ضحكتوني. Maquilleuse. يما احكي لي برك le problème واش صرا، est-ce que صرا problème مع ال réalisateur ولا كاش حاجه؟ ما صرا لي والو. ما صرا والو. زيد جيب بالمالي الطفل. هذا وين قالت لي le réalisateur انا نخدمو هكذا وموالفين يعيط عليها ويتخدم هكا على جال ولادها. صح انت قلتيها؟ اه غلطه. ايناس ماشي. هذاك je sais pas comment réagir. ايناس، avec tous mes respects، والله العظيم حنا تقولشي باش تجي تخدمي معنا درتي لنا كيفاه العباد يتبدلوا، c'est incroyable، سبحان الله، كيفاه العباد يتبدلوا، c'est incroyable. هي باينه واش هما زعما كي دارنا شو داروا ال buzz كدا حبت طيح لنا ال niveau تاعنا. Voilà، c'est ça، هذه هي. حكيت معاك. Ça fait rire هذاكم. حبيت نسقسي، صح كسر لك تليفون، رماك تليفون، احكي لي l'histoire. شوف، دوكا هي جات هكا باش يعطي لها le scénario، كنا حنبداو normal، voilà. En fait انا كي جيت، bon، انا نعرفها ايناس، ما نتلاقاو في les événements et tout، donc كي عرفتني. وقالت لي on va prendre un selfie ولا، قالت لي باش هكا طاغيني في la story. انا j'ai dit OK، j'ai aucun problème. بعد جا هو نحى لي le téléphone، قال لي ما تصوريش. ايناس وقت اللي voilà. انت بحاجتك تجيب لي les invités اللي عملوا لي les selfies في البلاتو. سمحوا لي، لا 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 لا، راكم غاطين، راكم كاع غاطين، changé كاع la version. الله. désolée، ماشي ما صارت كاع هكذا. انا j'étais prête à tourner. شوفي مادموزيل، اذا ما قدرتيش تخدمي بالك انت عندك. désolée، je suis en train de parler. كي كنتي تهدري انا سكت واحترمتك. donc je suis en train de parler، سمعيني. كنت قاعده، جيتي قلتي لي viens on fait une photo، جاي عيط عليك ودالك téléphone et tout et tout. c'est vrai. انا هذه ما كاع ما كاش منها. انت جيتي قلتي إيه، حاسس باش نخدم هاد ال invité نتاعك. parce que تعرفيها. يلا، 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 معاش. على باليش قلتي عندي. انا sincèrement jamais ما تلاقيت بك في événement، بالك شفتك une fois ما عقلتش. mais je suis désolée، ما صارت كاع هكذا. معليش. واسمع هذه. هما les invités نتاعك. بعتك علينا باش تصابوطينا ولا كيفاش؟ ولا تبهدلت معاهم؟ pardon؟ ولا غير تبهدلت معاهم؟ لا لا، non non، c'est bon، نتورنيو خدمنا من ما عادش باش نخدم معاهم. بس نتورني، j'ai pas perdu mon temps pour باش نروح انا. نقدر ندير le rôle تاعها. ايه بالطبيعه، تهز deux cachets. voilà. ما باش تهز deux cachets. روحي، انا ما خدمتش مع المهابل، désolée. désolée. حسن باش تخرج signer contrat انك ما خدمتش معايا وكا، تفضل. انا سريح، ما تعيطش على بنتي من فضلك. انا جبتها ماشي باش تعيط. عندي هذا الحق. شكون؟ انا باباها. الله يبارك، باباك راهو معانا complice يا بنتي. خلاص يا خويا، شوف. على الاخر باهي، انا تو حكيت مع بنتك لكنك ما تخدمش معايا، signer contrat انك ما تخدمش معايا وتفضل برا، تفضل، هذيك حقك. طيب مشي. اقرا ال contrat تاعك، سينيها وتوليها. راك تعطيوني مكرفس كاع. معليش، هذه مليحه هذه. حكمناكم كاع. bon bah اليوم حكموني تاع caméra cachée. انا حبيت لي، قالوا لي حتجي عندك tournage هنا في la clinique تاع سنان. voilà، صحة رمضانكم، صحة رمضان كاع الشعب الجزائري، و voilà، merci beaucoup encore une fois. وكما قلنا لكم في كل حلقه، حكمناكم. Ibiza, Tino, Zenga crazy. Camera cachée.